لا سوسيتي ديالنا فيها بزاف ديال لي طابو، كاين منهم اللي ما بقاوش، كاين اللي نقصوا، ولكن بزاف قدامنا ما يتبدل. ومن بين هاد لي طابو كاين لا سونتي مونطال. اليوم غادي نهضروا على لونكسيتي وستريس، وبسمه وشيماء غادي يعاودوا لينا كيفاش دازوا من هاد التجربه هادي وكيفاش لونطوراج ديالهم تعامل معاهم وزاد من لانتونسيتي ديال هاد لي زيموسيون فاش كانوا كيحسوا بهم. البنات حنا عارفين بلا لي زيموسيون هي اكثر حاجه كتجينا صعيب باش نهضروا عليها. نتوما كل وحده فيكم دازت من واحد التجربه ديال ستريس وديال لونكسيتي، مي كل وحده فيكم تعاملات معها ديفيرامون اي سورتو لونطوراج ديالها تعامل معها في هذيك لا بيريود حتى هي بالطريقه ديالو. واش كان ان اليمون ديكلونشور في هاد لي زيموسيون اللي كنتو كتحسوا بهم وهاد لا بيريود اللي كانت فيها لونكسيتي عندكم طالعه وستريس؟ الوغ انا فاش كنت صغيره نسمع بزاف تاع لي زيتاب. لا بروميير ايتاب سيتي كو كون جيتي enfant جيتي توجور بروش من لي بارون ديالي، ديما في هذاك لو كونكون فاميليال غنخرج معاهم، غنلعب خصهم يمشيو معايا، اي حاجه كنديرها معاهم. دوكو حتى هذا كان عامل باش انني نخاف من ليكستيريور. من بعد في لا بيريود تاع لادوليسونس تاعي on peut dire que جاتني واحد لادوليسونس شويه صعيبه فوالا. وهادشي انعكس ان بو على القرايه ديالي في 3 اني كوليج ديالي. j'ai pas eu de bonnes notes. طراو بزاف ديال الحوايج اللي خلاو مي بارون فقدوا هذيك الثقه ديالي فيا نوعا ما، فهمتي؟ وهذيك لا بور ديال ان هذيك الثقه مشات، وهذيك لا ريسبونسابيلتي باش انني جو دوا تو فير باش نرجعها، كانت حتى هي خلات هادشي يولي بير، فهمتي؟ يتامبيراس، يكون عامل في لونكسيتي اللي كانت كتجيك في اكزاكتومون. ابري في لو ليسي j'étais toujours une personne اللي كانت كتخاف من ليشيك. ما نبغيش ان l'autre personne تشوفني خطأت. surtout quand il s'agit ديال une personne اللي كبر مني، فهمتي؟ خصني ديما انا نكون على صواب. دوكو باش ما نحرجش راسي، باش ما نحطش راسي في واحد لا سيتوياسيون امبيطونط، جو بريفير انني نرجع للور، ما نهضرش، نبقى في لو كوان ديالي فوالا. و ان زعما ان تروك دو بلوس سيتي لو جوجمون تاع لي زوتر. داخل في هادشي لو جوجمون جافي توجور بور ديتر جوجي، ديتر مال جوجي. دونك ان بو بري سيتي سا. هادي هي القصه ديالي مع الستريس، مع لونكسيتي، مع لا بور دو بروندر بارول ديفون لي جون. دونك اون غرو سيتي سا. دونك هادشي كان تيتكرر زعما ماشي مره واحده اللي جاتك، ماشي 2 ماشي 3. سيتي اون بيريود من اون بو دير من j'avais 5 ans 6 ans حتى خديت الباك ديالي. عاد باش من بعد je vais me remettre en question غادي يجي شونجمون. داكور، خليو الشونجمون حتى من بعد. وانتي بسمه؟ الوغ انا بور ما بار فاش كنت صغيره صراحه ما جو ستريسي با زعما ترو، ما كنتش كنبقى نهز لهم بزاف د الحوايج. جو ديغي كو الوقيته اللي بديت فيها زعما جو ستريس بور دو فري et je paniquais زعما autrement dit c'était في الوقيته ديال السوبيريور. وشنو غادي يكون طرا في الوقيته ديال الباك ديالي وديال السيزيام ديالي، كانت طرات لي واحد لا ترانزيسيون في حياتي. افون سا جيتي داك النموذج ديال لا في بارفيت، البنت المثاليه. جيتي توجور البسمه الاكسيلونت في ليكول، البسمه اللي ديما الاولى، البسمه اللي ديما هازه في فامي اوترومون دي زعما مشرفه بهم وداكشي. اي فو لادوليسونس زعما كاي ادوليسونت صافي بحال القرايه ما بقيتش كنعطي فيها، صافي سيتي كيك شوز اللي بعدت عليها. وبحال لي بارون ديالي ils ont changé de regard en ce qui me concerne. تبدلات النظره ديالهم عليا. وفاش طلعت سوبيريور en fait فاش خديت الباك سيتي با بلا موين اللي هما كانوا باغيني انا نجيب. جي واحد 15 اللي سكي ما با بيرمي en fait انا ندير لي زيكول اللي كنت انا باغاهم واللي هما شورتو كانوا باغيين. بس ما زعما غتمشي غتكبر غدير ميديسين، بس ما غدير هادي، بس ما غدير هادي، سيتي با سا دوتو في الحياه الواقعيه. اي دوكو المهم فاش طلعت سوبيريور درت واحد ليكول ديال لونسينيومون اللي ناس في كازا. اي سيتي لا où je me suis dit بس ما صافي ça y est tu dois reprendre هذاك الكوتي قرايه ديالك، tu dois te focaliser maintenant sur ça. وهنايا justement je me mettais la pression par rapport للقرايه ديالي.
Et c'était à partir de ce moment-là, à partir de cette période, que j'ai commencé à stresser. وبداو عندي دوك لي كريز دونغواس لونكسيتي بدات عندي بارابور ا دونك سا وصلتي كاريمون ان كانوا كيجيوك دي دي كريز كريز دونغواس في الاول كانوا موان سيفير وفي الوقيته ديال فاش كانوا كيقربوا الامتحانات جافي فريمون دي كريز دونغواس. كيفاش كنتي كتحسي في هذوك لي مومون شنو زعما هضرنا على لي زيموسيون اللي كنتي كدوزي منهم الوغ بور لي زيموسيون سيتي سورتو كتحسي بداك الاحساس ديال الخنقه tu n'es pas capable de respirer tu te sens بلي بحال راه y a plus d'oxygène في la pièce dans laquelle tu te trouves alors que c'est pas le cas. J'avais aussi des troubles de sommeil. Je pouvais pas vraiment ما كنتش كنعس مزيان وكنبقى نفكر فريمون كنفكر بزاف overthinking et justement هادشي كامل pour rendre hommage ماشي rendre hommage à mes parents mais c'était plus pour les rendre fiers ونرجع ديك الصوره القديمه ديالي فريمون جو مي ميتي لا بريسيون بارابور القرايه بارابور لا كارير ديالي وهادشي مازال اليومنا هذا. وانت يا شيماء واش هادوك لي زيموسيون اللي كنتي كدوزي منهم واش كانوا فريمون واصلين لدرجه انك كيجيوك دي كريز دونغواس ولا كان موان سيتي با او بوين تاع انه يجيوني دي كريز دونغواس مي كنقدر ما نعش بالليل نبقى نفكر طول لا نوي نقدر جو في بوغي ديفون هادوك الناس اللي غادي تنكون في هذاك لو مومون و جو في افوار واحد ما يبقاوش عندي الافكار ما نبقاش نعرف شنو غنقول نقدر حتى لاخر لحظه و جو مي ريتير كاريمون من لا شوز باش pour moi je vais être ridicule devant les gens donc vaut mieux انني نرجع للور وما نهضرش دونك سي بلوس لا بور دو جوجمون كتخافي من كيفاش الناس غادي يشوفوك واش غيشوفوك كيف ما انت باغيهم يشوفوك ولا القل اكزاكتومون سيتي سا. وكيفاش كانوا كيتعاملوا معكم الناس اللي قراب في لونطوراج ديالكم سورتو لي بارون واش كانوا كيعاونوكم باش دوزوا من هاد لا بيريود هادي دون مانيير فلويد ودوز داكشي مزيان ولا كانوا كيحطوا بلوس دو بريسيون؟ انا جيري كو الحمد لله j'ai eu des parents اللي ils étaient toujours compréhensifs mais ils étaient toujours là pour me donner des conseils mais parfois هادوك les conseils ما كيكونوش كافيين parfois le changement خاص يجي منا parfois هادوك les conseils comment dire ما كيخليوناش اننا يجينا داك لو ديكليك في راسنا مثلا غايقول لك وراه اليوم باش توصلي خاص tu dois être comme ça mais كيفاش غنكون انا بحال هكا سي ان ديفوار اكزاكتومون خاصكي راه انت في واحد لا سوسيتي ولا في سميتو اللي خاص تفرضي راسك مي كيفاش غنفرض راسي كيفاش غادي ندير هاد لو شونجمون سيتي صا فهمتي دونك كنت كنسمع مي ما كنت قادره ندير والو وي وهادشي كان تيدير لك لا بريسيون اكثر واكثر اكزاكتومون كنت ديما كنحاول نقارن راسي بلي زوطخ وكنقول شيما تو دوا شونجي مي حتى ديك الساعات ما كنتش عارفه كيفاش غادي نبدل لا شوز دونك سيتي سا اون غرو. وانت يا بسمه كيفاش لي بارون ديالك ولا لونطوراج اون جينيرال سوا لي زامي ولا واش كانوا دوك لي بيرسون اللي يزيتي لا باش يعاونوك باش يدعموك ولا سيتي بلوس دي بيرسون اللي كانوا كيزيدوا من لا بريسيون بحال لو كا ديال شيماء؟ fait il y avait à la fois les gens اللي كانوا كيفهموا داكشي اللي كنت كندوز منه et ça c'était plus mes amis et côté je dirais famille et tout c'était difficile باش انهم يفهموا داكشي اللي كندوز منه et au point انه des fois ce que je ressentais c'était un peu banalisé tu vois بحال ديال وهادشي كلشي كيدوز منه tu n'es pas la seule وعادي داكشي غادي يدوز وشنو خاصك كاع tu es bien الحمد لله عندك كلشي شنو علاش كتبقاي تفكري علاش هذا الهم il y avait pas vraiment هذاك parce que la présence tu peux être présent زعما physiquement ولكن présent émotionnellement ça demande de l'effort où j'ai trouvé ça chez mes amis et c'était grâce à des amis à moi que j'ai pu surmonter la phase de l'anxiété في حياتي. اوكي دونك ملي كنهضروا اصلا على لونكسيتي ديما كنكونوا اون لاسوسي او كونترول اون فو افوار دو كونترول خاص كلشي حدانا كيكون كيف ما حنا بغينا ولا كيف ما الناس كيتسناو منا يشوفوه
حنا كنديروه. وعلى ذكر هذا الشيء زعما انا جو مي ريتروف لي تيمونياج ديالكم حيت انا جو سوي انفون اونيك. دونك لونفونس ديالي كانت بلوس ديك اول ايز اون يو. خاص بابا دير عليا ها ما خص ضرني حتى شي حاجه ما خص يطرى ليا والو. جو مي رابيل حتى فاش كنت صغيره كان تندوز من واحد لا بيريود اللي ما خصنيش حتى نطيح. الا مشيت طحت راه النهار الكحل هذاك. سيتادير كو ليشيك pour lui c'était bien c'est une très bonne éducation اللي j'ai eu وهذا وكانوا ils étaient là pour moi mais c'était plus في عقلي ديك التربيه ديال لا ما خص يطراك والو ما خصش تقاسي ما خص شي حد يدير لك شي حاجه خايبه كتخليك كتقولي ملي كتكبري وراه ليشيك راه ماشي نورمال. راه لي نورمال هي لا ريوسيت اي تو دوا ريوسير. وكتوصلي لواحد لاج اللي كتولي لا ريوسيت كلشي كيتسناها منك مي او فينال كتلقاي راسك باللي راه خصك ترضي كلشي ولكن راسك راه ماشي هادشي اللي بغيتي زعما راه كي غادي في لافوا ديال الناس ماشي ديال راسك. هنا تما فاش كيجي الديكليك. وي جو سوي داكور افيك توا حيت انا ماشي جيتي في يونيك ولكن جيتي لا سول في اونتر جوج دراري. دونك ديما شيما هذيك لا شوشوتي لا بيتيت برانسيس خويا خايف عليا بابا خايف عليا تالمون خايفين عليا كو بارفوا كيسدوا عليك بلا ما يحسوا هما بلا ما يحسوا كيسدوا عليك. دوكو كتولي خايف من الناس بارفوا كتخاف من راسك كتولي اي حاجه فهمتي كتخلعك. اي كيما قلتي او بو دان مومون كتوصل لواحد لاج وكتقول سي صافي جو دوا شونجي سي لو مومون باش نخدم على راسي حيت الا انا ما كنتش هاد لاكتور ديال هاد الشونجمون في حياتي حتى واحد ما غادي يقدر يكون. انت جوستومون ماشي كلشي كيجي داك الديكليك. اكزاكتومون جو سوي داكور. سورتو واحد حاجه قلتيها ديال واحد الوقيته كتولي تخافي من راسك. سيتادير واش ما جاوكمش دوك لي مومون اللي تالمون كانت عندكم لا بريسيون وهذا كو غير تجلس بينك وبين راسك كان تيبان لك سي ان انورم ايفور ما خصكش تلاقى مع الافكار ديالك. الافكار ديالك كانوا ماشي هما هادو. اكزاكتومون كنت بزاف واحد لا بيريود في حياتي كنهرب من راسي ما نجلسش مع راسي حيت جوستومون نهار غنجلس مع راسي غادي نبدا نفكر في هاد لي شوز غادي نبدا نقول بوتيتر ما يجينيش لو ديكليك باش انني نتبدل ولكن غير هادوك الافكار غادي يخليوني انني نزيد نخاف. انا او كونترير زعما ياك زعما سي غراس او مومون اللي كنت فيهم بوحدي اللي كانت هذيك لا بريز دو كونسيونس دو سا دو لا غرافيتي de cet état psychique. Et c'était à partir de ce moment où je me suis dit tiens il y a quelque chose qui cloche ou خاصك ديري شي حاجه parce que là c'est pas normal. ترى داك الديكليك ديال la prise de conscience de ce que je ressens. واش نتوما كتظنوا باللي لا كونفيونس اون سوا كتلعب دور في اننا نحسوا بزاف ديال لانكسيتي ولا نحسوا بها شويه ولا يجيونا دي كريز دونغواس ولا je sais que ça c'est important mais pour vous واش كيجيكم كاين un lien entre les deux ou pas? Pour moi je dirais que un stress le fait de stresser صراحه je le lie à la personnalité parce que avant je dirais pas que j'avais une faible personnalité mais c'était pas aussi fort qu'aujourd'hui. Oui فهمتي exactement مع l'âge مع les expériences t'apprends كتبغي انك تبدل لي شوز. تلاقيت مع ناس في حياتي اللي كانوا عامل مهم باش انني نتبدل باش انني نحسن من راسي مي je dirais que plus ou moins حاجه مهمه حيت فاش زدت في راسي بان ليا لو شونجمون في ارض الواقع بان ليا كو شيما اوكي جو بو ستريسي مي لو ستريس في هذاك لو بون سونس لو ستريس اللي غادي يخليني نعطي حسن نعطي لو ميو زعما. دونك فوالا لا كونفيونس ان سوا ماشي عامل اساسي باش اننا هاد ستريس ما يبقاش حيتاش كاينين كنشوفوا الناس اللي فريمون تايقين في راسهم ولكن فاش غيكون بينو وبين راسو غادي يحس بهذوك لي كريز دونغواز غادي يلفا ستريسي غادي هو ما غيبينش ديك لا شوز هو كيبين لك راه هو il est fort il est présent il est là مي فاش كيختلي بنفسه عاد باش كيبانوا هذوك
هادوك je dirais même on dirait je vais pas dire des problèmes mais سي نورمال دي شوز اللي كندوزو منهم كاملين. دابا هادشي جوستومون علاش هاد الحلقه هادي زعما اختارينا هاد السوجي هذا، حيت عندنا ان بروبليم دو بارطاج. ما كنقدروش، كاين شي حوايج كنقدروا نهضروا عليهم، كنقدروا نهضروا على لا ريوسيت، كنقدروا نهضروا ملي كتوصلي لشي حاجه تقدري تهضري عليها وتقولي للناس انا وصلت. ميم ملي كتكوني كدوزي من واحد لا بيريود اللي انت لتحت ما كتحسيش براسك مزيان في الديبرسيون، سي اون فيبليس. دونك سي بلوس لو ريغار ديال لا سوسيتي. علاش الناس مازال كيشوفوها كوم ان طابو؟ علاش مازال الحوايج اللي كندوزو منهم واللي كيدوز منهم كلشي سي نورمال، سي اومان. مي ما كاينش ان اتر اومان كي بارفي اللي ما كيدوزش من هادشي، ولكن مازال عندنا دي بروبليم بور لي بارطاجي اي اون بارلي افيك لي زوتر. et je dirais انا هادي ça commence من la famille. فاش كتكون اون فام كتكون كابر وسط اون فامي اللي كتقمع الافكار ديالك، كتقمعك فاش كتبغي تعبر على راسك، هادشي غيأثر باغ لا سويت. وهادشي اللي خلا جو في دير كو خلا هاد لو بروبليم يكون عندنا في لا سوسيتي ديال اننا النهار فاش ما نحسوش براسنا مزيان ما غاديش اون با نمشيو نيشان عند هذيك العائله ديالنا باش اننا نعاودوا ليها. اون با بريفيري اننا نغارديو هادشي لينا ولا نعاودوا دي زامي اللي je dirais que peut-être ما تكونش عندهم assez d'expérience باش انهم يزيدونا ان بلوس. فوالا سي فري. و لا كيسيون دابا اللي بور موا بغيتكم تجاوبوا عليها بصراحه، الا نتوما كنتو في لا بوزيسيون ديال فو بارون فاش كنتو صغار، شنو هما الحوايج اللي كنتو غتقولوا ليكم والحوايج اللي كنتو غتبدلوا في الطريقه ديال التعامل باش تسهلوا عليكم هاد دوك لي بيريود ديفيسيل ولا ديك لونكسيتي اللي كدوزو منها ولا ستريس، ولا كل وحده فيكم تقول لنا سولون ليكسبيريونس ديالها كيفاش كتخيل راسها بارون. Si j'étais à la place de mes parents. Une question très très difficile. Bon, si j'étais à la place de mes parents, là, si j'étais mère, l'un de ces jours, أول حاجة زعما غادي ندير c'est que je vais jamais mettre la pression à mes enfants. Parce que rien le fait de mettre la pression chez واحد وخا يكون هذاك الإنسان il est brillant, il est capable de donner, c'est un blocage pour lui. Et surtout quand on est parent, les enfants ils nous prennent pour un modèle. Et quand le modèle ديالك في الحياة كيقول لك بلي نتايا واحد الانسان فاشل ولا نتايا زعما غاديش يقول لك هكا مي امبليسيتمون سي سا لو ميساج، نتايا ما كتعرفش نتايا كذا امبليسيتمون اي اوتوماتيكمون نتايا ما كديرش مزيان دونك يطرى لك ان بلوكاج. دونك سي سورتو سا جو في با زعما جوري بيان ايمي كنت انا ما تحطاتش ليا د لا بريسيون. il faut surtout encourager. Il faut encourager les enfants. Même en échec, voilà. L'échec, c'est humain. On est tous... voilà, on apprend de l'échec. Et voilà, donc je dirais ça. أنا je dirais que غادي نحاول أنني نعرف هاد ولدي شنو هما الطاقة اللي عنده وما غاديش نحاول نحملو أكثر من الطاقة اللي عنده. غادي نحاول أنني نفهم le problème من الجاي. pour régler le problème on doit comprendre la source. ماشي غنعطيه les conseils en se basant على mon propre expérience ou là je vais donner هذاك les conseils زعما d'après je dirais mon point de vue mais plutôt je vais comprendre علاش ولدي يدير بحال هكا pour régler la chose. وي دونك نقدروا نقولوا بلي الخلاصه ديال هادشي كامل سي كو on est des êtres humains, on a droit d'échouer et on a droit de faire des erreurs في la vie ديالنا et on apprend de ça. Et c'est surtout on n'a pas à être on n'a pas à avoir peur ou là à se sentir méprisé حيت كنهضروا على les émotions ديالنا ولا كنهضروا على les moments difficiles ديالنا حيت c'est humain. On est des êtres humains et on n'est pas parfait et surtout c'est la vulnérabilité qui nous unit. كاينين بزاف ديال لي سوجي اللي كنبغيو نهضروا عليهم حنا لي جون وما كنلقاوش فين. هاد ليميسيون فو بارول كونت ديالك انتي وانت الا عندك ان تيموانياج ا نو راكونتي. حنا ماشي كاملين جايين من لو ميم انفيرونمون، ماشي كاملين عندنا لي ميم اكسبيريونس et on est là pour partager et pour apprendre l'un de l'autre.
الا تنتوما كنتو انتريسي باش تعطيونا ان témoignage selon le thème اللي غيبقى يخرج كل حلقه contactez-nous sur notre page Instagram onbmtv. Merci beaucoup.